راكي بخير؟ ماما. وخدتي شكون جابك يا طفله؟ انا سجية بنتك ماما. إيه كي سجية بنتي، بصح واش جابك لعندي؟ J'ai bagarré. لا لا، ما نوليش ليه. كيفاش ما توليش ليه؟ كي هو. وعلا واش كاين؟ D'abord ما يخلينيش نخرج. راكي تشوفي مسعوده. شتي في هاد البلاد. ما زعما زوجتها وقلت تهنيت منها، راكي تعرفيها. بصح le problème c'est que يجي me demander la main. قلت لك يا يما يا يما شوفي les conditions. قال لك يا اخي نسكنوا un étage، ساكنة بيت ونص. ايه اخي داروا لي. واش حبيتي من البيوت؟ حبيت فيلا ليا، حبيت نعيش. مليحة. Je n'aime pas. Je فيلا يديرها لك باباك باش هو يديرها لك يا ستوته. يما j'ai eu des problèmes مع بابا وبابا il est parti dans le monde de la prière du Dieu. C'est pas mon problème انايا. D'abord تنوضني على 5 تاع الصباح. ومن بعد انا ثاني كنت نوض على 5 تاع الصباح. عمتي فريدة شوفي تنوضني على 5 تاع الصباح تقول لي ديري لنا ديري لنا شوفي ديري لنا الفطاير. ما تعطيهاش الحق، ما تعطيهاش الحق تولي راجلها. شوفي ضربني. ايه ومن بعد دالي اماخ. لسانك ماشي لي. دالي اماخ. دالك اماخ. دالي. لا tata فريدة نقول لك ولا راكي كيما الكبيرة شوفي. انا هو اللي راجلك. لا لا كي جا demandاني قال لي نسكنو من العام نسكنو في la maison تاعنا. معليش نصبر، عجوزتي تنوضني تقول لي في الفجر تنوضي بعد الصلاة طيبي لنا الطابونة. ضربتني عجوزتي قلت لراجلي، قلت له يما qui m'a tapé parce que نهضرو français. قلت له. واش قلتي له؟ قلت له الصرصور، قلت له. صرصور يصور راسك ان شاء الله. ايه صرصور سماتو يماه parce que جابت انس. قالت لي ما عندوش، راهو يضربني راهو يحقرني وماهوش مليح. ماما ما وشمنيش من رجلي. يا منى. وانا نشوف les femmes بالحجاب تاعهم، راني نشوف نساء يخرجوا يروحوا لل supermarché، حابة ندخل supérette نشري باطا هريسه، حابة نشري الخبز، نتلاقى surtout دوكا نستنى في ال bébé. ماما جيت n'annoncer لك باللي quand j'ai fait l'échographie, on a découvert que j'ai fait le bébé, dès qu'ils ont fait l'écho ما عجبوش الحال. قلت له تزوج باش تسبي الدراري ولا وشنو؟ قال لي c'est pas le moment. وقال لي نقول لك واش قال لي؟ قال لي de toute façon يماك هي اللي يتعمر فيك. انا نقولها عيطي له هضري معاه. قال لي يماك هكذا ويماك سحاره ويماك قزانه ويماك هكذايا ويماك تهضر على الناس ويماك دير ال politique. قلت له ma mère c'est une grande dame، يما كانت femme de ménage عند les grandes familles. الله. يما كانت على بالك يما. ما يما ما كنتيش روحي تزوريك في les vacances تاع l'hiver مع تشدي لهم les bébés. يا حسرة. يما كانوا يسقيو لها، نقول لك كانوا يسقيو لها. لاله القاعة كي يما تضرب الشيفون روحي انت وعاودي موراها. يما حشمتك بالله. ايوا حشمتك بالله ونبي رسول الله. شوفي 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 غير دارك اللي تولي ليها، معليش اصبري كيما صبروا النساء. يما عندي 24 نصبر quel âge؟ عندك 24 علاش تكذبي على المراة؟ معليش ما جيت نزوجك حتى درت هكا حتى شفت. بصح ستي 24 يما. يما نستنى في ال bébé، درنا l'échographie نقول لك وشنو؟ وشنو؟ Des triplés. يا يما بعد الشر عليا. عمر عمر ومحمد c'est que des garçons. يا بنتي يقدر لهم غير باباهم، انا ما عنديش. انا ما عنديش. توحمت على الدراهم، توحمت على الدراهم. واش تحب الدراهم؟ دوك نقول لك واش درت. يخليني نخرج نروح نشري par exemple في البالة تحت في حومتنا. واش تشري؟ رحت هكذايا ما نكذبش عليك. ما نكذبش عليك يما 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 راكي غير تبيبي، هضري معايا شوية. شوفي شوفي انا اسني نقول لك واش صرالي. هبطت تحت باش parce que نروح البالة نروح هكذايا، ما كانوش عندي دراهم. طلبت. وقال له فريد جارنا. قال له مرتك غير ارميها. بصح واش دار mon mari؟ واش دار صرصور؟ كي انا je suis rentré à la maison ما قاليش وعلاش، قال لي مليح، قال لها تجيبي دراهم. رجعني طلابه. هذا هو ال problème. حطني بلاصه، كراني bébé باش نشدو، شالي قوطي باش يديروا الدراهم، وقال لي احباب ربي يا المؤمنين. معليش. ويما قالت لي ويكون. les affaires انت وياه. يما complice، complice يما. يروحي، وش عليه؟ و les bébés كي يخرجوا كيف؟ شكون يعاونني؟ شكون يقوم بك؟ تقوم بك راجلك وعجوزتك. انا ما توليش ليا يا بنتي. عجوزتي مسكين، عباك واش عندها؟ واش عندها؟ تغيظني malgré elle est mauvaise وندعي لها بالشر، بصح نحبها. على واش عندها؟ يا اخي، على بالك واش صار لها؟ واش صرا لها؟ عندها، عبالك؟ لا لا. عبالك واش صار؟ عندها فار، عندها طوبة. هو الفار منين يدخل لكم؟ ما تخش، كانت برا، كنت معاها، كنا في زنيقة العرايس parce que ma belle-sœur elle va se marier. اه صاي، وجدوا العرس. فغيزات الصغيرة هذه. اه. اه bon، ماشي قعدت، قالت لي نوسد روحي parce que كي القفة شتيها. ماشي قعدت، جا واحد الراجل هاي فار، جا هكذا قال لها مس الخير وعضها هنايا، وكي حل فمو تقولي فار ماما، تقولي هكذا سنان هكذا. كيما راجلك يشبه شوية للفار. اه راجل c'est un rat، انت اللي زوجتيني به، انا كي شتو خلعت. يا بزاف. شوفي سياختي وطاحت، شتي واش شاري ماما؟ اه، الله يبارك. وشنو شاري في la braderie. الشباب. اه، شاري 100,000 ها. هيا صح، اقعد ايامات ومن بعد ولي لدويرتك. ماما، على بالك راني نتوحم. واش راكي توحمي؟ على السرقه. ما بعدش. حكموني على بالك la supérette. حبيت نكون كيما les autres femmes، تكون عندي petite voiture مع روتشي، نخرج نروح les supérettes. قال لي même الجمعة ما نخليكش تروحي تصلي في الجامع parce que تقرا مع البنات. قلت يا اخي بنات بحالي، je n'ai aucun plaisir dans la vie ماما. نولي للدار ماما، حبيت نتلق ونقعدي les bébés هنايا. بوعليا. ماما، maçon، maçon، واش يجيب لي maçon ماما؟ ساكنة في مفتاح في الفرداوي. انا نهضر مع راجلك غدوه، نهضر مع راجلك يجي يديك، ما تقعديليش هنا. نقعد moi quelques jours. بعد ديري لي السينمات مع الجيران. وقيلا كي راح تجيبي بنت خالتي عدوتي الزعلي، c'est la vérité. ايا هبلتني يا ربي. ماما، ماما ما يرقدش في الدار، يخدم هو في الليل يا اخي. عباك نمت منامه. واش نمتي؟ نمت، جابني جاب السكريه. جا مورايا غير بشويه، يمشي كيما الدو، تشفي الدو؟ الدو ماتشوني هذاك. وعطاني بالسكريه تاع الحديد فوق راسي، طحت مت. Est-ce qu'il va pas me tuer؟ يا مونا، هبلتيني. ولقيت les certificats. واش في certificat؟ كنت وحدي ماما في الدار هكذا نتلقى وكاع، قلت لها نفوي فيها، عنده واحد الكارطونه يدير فيها كوارطو كوارطو. ماما، عباك دار عام حبس d'abord، وعنده les certificats تاع الدواء تاع الراس، الكاشيات والقطرات. زوجتني مع مريض ماما. وعلاش انت صحيحه؟ اه. اه يا بنتي يا ربي. La justice de la justice, c'est le bon Dieu. Et tu نقول لك حاجة، ما تلقاو لا les parents لا والو يما. Son but، هذيك البيت اللي مدت لها عليا كريتها باش انا ما نعاودش نولي ليها. هذاك راجل عملك même pas خنفوس، إيه حاقرني، ما يهدرش، سنان مكسرين. Enfin يما، راني رايحه. روحي روحي. ما لقيتش بلاصة في دار يما. اه، وكان كان بابا في حي ولا غير يرفدك ويضربك كيما بكري بالهراوه.